وزيد احنا رانا نحرروا في ارض راه عندنا فيها اكثر من 36 قريه. تروح لصفد الان، صفد هذه كل سكانها من تيزي وزو، كل سكانها قبائل. صفد. انا نعرفها، مش نعرفهم، نعرفهم اشخاص. تروح الرفح الان كلهم ولاد دراج، عائلات جزائريه، الان نص غزه راهم جزائريين وقاده كبار في المقاومه. اللي لقن اسرائيل في 2014 عبد الحميد المغربي، هذا جزائري. هم يستشهدوا جزائريين كثير في المعركه الاخيره هذه. فاحنا ماناش نتكلموا على ارض عاديه، احنا نروح نحروا. احنا نملك شيء ما يملكوش الفلسطينيين، نملكوا باب المغاربه. القدس هذه، القدس هذه احنا رانا جزء اصيل منها. يعني حتى من باب الارض احنا اصحاب ارض. فلهذا المجاهدين تاعنا كانوا يقول لك لن يكتمل استقلال الجزائر الا بتحرير فلسطين. ما كانش يقولوا فيها هكذاك. ناس على بالهم باللي كانوا الجزائريين يروحوا لمكه ويروحوا المدينه، كي يروحوا القدس يباتوا عندهم مواليهم ثم في الحاره. بكري كانت تسمى حاره الجزائريين، ما كانش تسمى حاره، لان تقريبا 97 من سكانها كاع جزائريين.